يوش الدراري، راه رجع معاكم الدراري الشطبه. جبت لكم الدراري واحد ال sensibilité الدراري، خفاف ظراف. في العام 151، نقطة حمراء 155، scope 2 151، في عدسة scope 4 158، في scope AOM 200، في الاخر شنو كيسميو هذيك اللعيبه، نظرة حرة 118. الدري جربوا، هذه هي اللي لعبت بها. راه نحط لكم واحد الفيديو عليها ديال كنت لعبت واحد ال room وقيلا خسرت فيها ولا ما نعرف ربحت، ما بقيتش عاقل. لعبت شحال هادي، ماشي شحال هادي بزاف، يلا شي 4 ايام ولا 5 ايام. المهم الدراري ردوا عليا، راه فهمتي شويه، المهم ماشي بزاف، تقدر تصدق ليكم نتوما الدراري. 49 في 49 في داك زرار الضرب. جربوا الدراري، قولوا لي كي جاتكم، عطوني الحساسيات ديالكم، نجربوهم، نديروا فيديو تقييم ديال الحساسية المتابعين.